عسامة، اسمي مهدي تتار، co-founder and CEO de la startup Hostelflow. أمين الرياحي co-founder and CEO de la startup Hostelflow. Hostelflow نخدمو في الديجيتاليزاسيون تاع الوتلة تاع لي ميزون دوت et de la conciergerie زادا. سيليكت يو اس ا جاتنا الفرصة باش مشينا مع الامباساد امريكان اللي يعطيهم الصحة. اون ايتي سيليكسيوني ومولونا باش مشينا لسيليكت يو اس ا 2024. جاتنا زاده الفرصة باش بيتشينا قدام معناها كي اكترز نتاع الامريكان ايكو سيستم، وتحدثنا برشا على الستارت اب نتاعنا، خذينا دي فيدباك مهمين برشا. في قمة الاستثمار تاع سيليكت يو اس اي في 2024 جاتنا الفرصة للستارت اب تاعنا باش نجمو نفهموا السوق الامريكانية للستارت اب. جاتنا الفرصة باش نقابلوا برشا مستثمرين باش نجمو نعاونوا الستارت اب تاعنا باش تزدهر وتمشي لزادة للسوق الامريكانية. ومن اهم الحاجات اللي خلينا نبدلوا البزنس نتاعنا اللي هو الغتو نتاع لي فيدباك نتاع العباد اللي قابلناهم غاديك. فرصة كبيرة باش تبدا تحول الشركة متاعك في المارشي الامريكاني، ونتصور اللي الناس الكل لازم تكون محضرة بالكدا قبل ما تجي. الناس الكل لازم تعرف شكون باش تقابل، شكون هم العباد اللي ينجموا يعاونوهم في البزنس متاعهم، واهم حاجة نعاود نقولها لازمكم تجيو حاضرين بالكدا. زاد من أهم النصائح لرواد الأعمال التونسيين وخاصة لي زونتربرونور في تونس أنهم أي فرصة تجيهم قدامهم ولا أي عبد يجي يحكيو معاه راهو في السوق الأمريكاني ولا في الإيكو سيستم الأمريكاني، راهو متعرفش مع شكون قاعد تحكي، راهو أي عبد يجي يكون عبد مهم على الآخر باش يجي ينجح لك الستارت اب نتاعك. دونك هذه أهم حاجة، أي عبد أي فرصة ديما امشي واحكي مع العباد، قدم روحك قدم الشركة نتاعك، وهذا يجم يحلك برشا أسواق وبرشا فرص في السوق الأمريكاني.